اهلا وسهلا فيكم. معكم فرح الحميري، واليوم راح نتكلم عن موضوع ممكن يفيد الكل. هل احنا مضطرين نتعامل مع شركة مقاولات مؤسسة لها كيان، او اقدر اعين فريلانسر؟ كلاهما لهم مساوئهم ولهم محاسنهم. خلينا نشوف مع بعض شنو الادفانتجز والديزادفانتجز حق الطريقتين. اولا اذا اشتغلنا مع كيان او مؤسسه شركه مقاولات، اكيد السعر راح يكون اعلى لان فيها اوفر هيدز، فيها تكاليف مختلفه اكثر من تكاليف المواد المستخدمه. اما اذا اشتغلت مع فريلانسر فممكن دائما تكون ارخص واسعارهم مقبوله اكثر. لكن لما نتعامل مع شركه، اكبر ادفانتج ان انا عندي شيء اقدر ارجع له اذا صار في اي مشكله، ان عندنا عقود موقعه مع شركات لها كيان. احنا طبعا نوقع مع مقاولين لكن ما تدرون شنو ممكن يصير. ممكن الشخص هذا يسافر، الشخص هذا يروح. يعني انا شخصيا قبل ما اسس لي شركه مقاولات كنت اتعامل مع فريلانسرز يسوون لي مشاريعي، وانا كنت اوقع مع العميل دايركتلي اني انا المقاول وتحتي مقاول فريلانسر. شو اللي صار؟ اذكر ذيك السنه كان اعتقد ضربة لبنان، والمقاول كان لبناني واضطر انه يحط اولويه لاسرته اللي كانت موجوده بلبنان. في يوم وليله ما لقيناه، طلع وراح. فاضطريت اني انا اتعامل مع موظفينه، اضطريت اني ادفع معاشاتهم عشان يكمل الشغل ويجيب المواد الناقصه وغيرها. كوني انا لي خبره بهالموضوع قدرت اتفادى مشاكل كثيره. لكن لو اذا احد عادي ما عنده باك جراوند بالكونتراكتنج راح يتوهق. لكن اذا كان هذا الشخص معين من طريق شركه، فاذا صار عنده ظروف اضطر يسافر، مسؤوليه الشركه ان تحط لي شخص او موظف ثاني. لكن اذا هذا الشخص معين من قبل الشركه اللي انا اتعامل معاها وصار له ظروف واضطر انه يسافر، فالشركه مسؤوله ان تحط شخص ثاني يكمل شغله. فهذا الشيء لازم نحطه بالاعتبار دائما. واذا اشتغلنا مع فريلانسر فتوقعوا انه هو شغال مع مشاريع ثانيه غيركم، فما راح يقدر يكون موجود بالموقع 24 ساعه. اذا اشتغلنا مع فريلانسر احتمال كبير انه لا اكثر من مشروع، وحطوا ببالكم ان احتمال له وظيفه فول تايم الصبح، فدائما مواعيده مو مناسبه لكم، راح تضطرون انكم تتقابلون معاه بالليل، بالاضافه انه عنده مشاريع ثانيه لازم يكون فيها. لكن اذا تعاملتم مع شركه، هم مسؤوليتهم انه يكون لهم سوبرفايزر مهتم وموجود في موقعكم 24 ساعه بالمواعيد اللي تناسبكم انتم، سواء كانت الصبح او بالليل. فتاكدوا اذا قررتوا ان تتعاملون مع شركه يكون معطيكم هذه المميزات، وقرروا معهم بالجدول والوقت اللي انتم يناسبكم تكونوا موجودين هناك مع المشرف حسب جدولكم اليومي. فاذا انتم قررتوا تشتغلون مع شركه، تاكدوا ان هم يعطونكم هذه المميزات، انه يكون موظف المسؤول او المشرف على الموقع موجود في الاوقات اللي تناسب جدولكم انتم. واخر بوينت، وهي اهم نقطه، إذا صار في أي مشكلة بالموقع، في شخص ترجعون له أو كيان ترجعون له. وهذا آخر شيء نحاول نوصله، إن نقاضي المقاول إذا صار في مشاكل كبيرة بالموقع، صار في تأخيرات، صار في خسائر غير مدروسة، وتورط المقاول بأخطاء كبيرة وبنود جزائية كبيرة، فبسهولة يقدر يترك البلد ويمشي إذا ما كان مواطن أو من الجنسية البلد اللي أنتم فيها. فهذه الأشياء حطوها ببالكم، وعلى حسب جداولكم، على حسب البجت مالكم، عرفتوا الحين مساوئ ومحاسن كل طريقة ولكم الاختيار.